अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أيها الإخوة في الإيمان أيها الأمة المسلمة عليكم الصلوات الخمس مع الجمعة والجماعة فإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا أيها الإخوة في الدين هل أنتم تعلمون أنتم خلفاء الله في الأرض أيها الإخوة في الدين أيها الإخوة في الإيمان أيها يا أخي المسلم هل أنت تعلم أنت خليفة الله في الأرض كما قال الله تعالى في كتابه القديم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة أيها الإخوة في الإيمان قال الله تعالى في كتابه القديم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم معنى العلم في الفارسية دانستان وفي الأردية جاننا وفي البنغالية جان وفي الأنكليزية knowledge معناه الفهم والفراسة وعند المنطقيين حصول صورة الشيء في الذهن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جلس مع العالم ساعتين وسمع منه كلمتين وأكل معه لقمتين وصلى معه ركعتين آتاه الله به جنتين مثلها كمثل هذه الدنيتين أو كما قال عليه السلام أيها الإخوة في الإيمان قال الله تعالى في القرآن العظيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال رسوله صلى الله عليه وسلم أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر عن سلطان ظالم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع بلسانه وإن لم يستطع بقلبه وذلك أضعف الإيمان بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه تسليما كثيرا كثيرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبب الأمر إلي من دنياكم ثلاث الطيب والنساء وقرة عيني الصلاة فقام أبو بكر رضي الله تعالى عنه
وقال حبب الأمر إلي ثلاث النظر إليك والجلوس بين يديك وإنفاق مالي عليك فقام عمر رضي الله تعالى عنه وقال حبب الأمر إلي ثلاث الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقول الحق ولو كان مر فقام عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وقال حبب الأمر إلي ثلاث إطعام الطعام وإفشاء السلام والصلاة في الليل والناس ينام فقام علي كرم الله وجهه وقال حبب الأمر إلي ثلاث الصوم في يوم السيف والضرب بالسيف وإكرام الضيف فنزل جبرائيل عليه الصلاة والسلام وقال يا رسول الله قال الله تعالى حبب الأمر إلي ثلاث لسان ذاكر وقلب شاكر وبدن على البلاء صابر أو كما قال عليه السلام اللهم لا تعذبنا بعذابك ولا تهلكنا بغضبك وعافنا قبل ذلك اللهم احفظنا من الوباء والطوفان والقحط والكمل والضفادع والطاعون والزلزلة وجميع البليات فإنك خير الحافظين اللهم انصر وحفظ ملك بنغلاديش اللهم انصر وحفظ دولة بنغلاديش اللهم انفذ في ملكنا وفي قومنا قادون الدين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التمس الجار قبل شراء الدار والرفيق قبل الطريق الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان وثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم والله يعلم بما تصنعون